السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ اليوم رانا الصباح فطرت، الجو حالته مضبب، ما كايناش الشميشه. غنديكم معايا نتقدى للتقديه تاع رمضان ان شاء الله، ونوريكم معايا ونساليكم شوية في سوق الهنود وتشوفوا عاوتاني الخرجه ديالنا كي دايرة. يلا السلام عليكم، من بعد نتلاقاو البنات. يلا نشوفكم من بعد في السوق، صافي. يلا بسلامه عليكم. السلام عليكم. احنا دابا وصلنا هاد البلاصة سميتها ابتن بارك. هاد الشارع كامل فيه المحلات ديال الاتواب والملابس ديال المناسبات وكل شيء. هاد الشارع كامل من هنا من القدام ومن هنا من مورايا كل شيء، شارع كبير. هذا هو العطار ملي كنتقدى العطريه مينا ستور. هذا صغير فيه جميع العطريه. هانتوما هذا اللوز 700 غرام تاع اللوز، غادي ناخذ منه جوج باكيات. هنا هذا pistache تا هو 700 غرام. من بعد البنات غنقول لكم الاثمنه تاع هادشي كامل. هنا غادي ندوز ناخذ نقلب على الكاوكاو. هذا الكاوكاو بالقشور ديالو، كناخذ واحد احمر نقلب عليه نشوف فين هو، ما لقيتوش. هذا الزبيب، هذا الزبيب الاخضر، هذا الاصفر، هذا ال acajou، pistache، اللوز. هادو باكيات صغار، اللي بغى ياخذ باكيات صغار ياخذهم، اللي بغى ياخذ ديال 700 غرام ياخذهم. هذا هو الكاوكاو، ناخذ هذا ما لقيتش الاخر حتى هو في كيلو، وناخذ وقيلا جوج باكيات منه اللي غيكفيني. ايوا البنات نشوفوا لا نساو شي حاجة اخرى. غادي ناخذ هذا بلا قشور، هذا الكوك، هذا الكوك فيه تا هو 700 غرام ناخذو. هادو التمور اليابسة ديالهم. هذا زنجلان، لقيت هاد الزنجلان بيض، ما عرفتش كناخذ واحد النوع اخر زوين ما لقيتوش. نشوف ها هو واقيلا لقيتو، ها هو. هذا كيلو تاع الزنجلان منقي مصاوب مغسول، غير نصاوبوه نطحنوه. هذه الفلفله حارة مخدومة بخيزو المانغو والحامض. هذا الروز ديالهم، جميع انواع الروز ديالهم، كاين بسماتي، كاين الروز الاخر العادي، كلشي موجود هنا. هذيك العطريه ديالهم هكا كحبوب كيديروها في الروز، كيطيبوا بها الروز ديالهم. هذه ورق سيدنا موسى. حبه الهيل ناخذ وحيده. هذا البنات البزار، ناخذ حتى هي باكية، ما عنديش البزار قريب تقالي ليا، ناخذ باكية كبيرة. هذه دوك النجيمات اللي كيطيبوا بيهم، انا كنطيب بيهم الروز، من بعد نوريكم الطريقة كيفاش كنطيب بيهم. هذه الكوزه حتى هي ما غناخدهاش، عندي مازال باقا في الدار. هذه بسيبيسه ما غناخدهاش عندي. شوفوا شنو خاصنا عاوتاني في العطريه. هذا القرنفل، هذا البنات زعفران عواد. هذه التحميره حارة. نشوفوا التحميره الحلوة، ناخذ منها حتى هي وحده. هنا العطريه عندهم البنات باثمنه مناسبة وعطريه مزيانه، راه معروف على الهنود كيبيعوا العطريه مزيانه. انا ما كنجيبش العطريه من المغرب، يعني هذا هو العطار ديالي اللي كنجي نتقدم عنده ديما. هذه السودانية يابسة، يعني كما قلت لكم العطريه عندهم واعرة، فيها. كلشي علاش ما قلبتي كتلقاي في هذا الحانوت. هذا سكينجبير 350 غرام، غناخذ غير الباكيه الصغيرة لان العطريه ما كنبغيهاش تبقى عندي بزاف. هذه التحميره ناخذ حتى هي منها. هذا البنات نافع غناخذو حتى هو. هذا السانوج، هذا القزبر يابس، هذه الحلبة. يعني علاش ما قلبتي كتلقايه في هذا الحانوت، كلشي موجود. هذه غرامة مصاله البنات كناخذها حتى هي كيطيبوا بها الروز، طيبوا بها اي حاجة، وانا كناخذها نديرها في الكفتة، يعني كتعجبني كنسم بها الكفتة، كتجي واعرة بحال الكفتة ديك اللي كتكون ديال الشوايه في المغرب. هذاك الكاري غناخذو حتى هو. هذا الكمون ما غناخذوش، عندي مازال الكمون في الدار. هذا البنات هو كيديروه في الروز، يعني شفتوا العطريه عندهم داكشي زوين. هذه البنات دقيق الذرة حتى هو كيتباع عندهم. غنقلب على الدقيق اللي كناخذ فينو نشوف واش كاين عندهم. لقيت هذا ولكن ما غاديش ناخذو لان جاني غليظ شوية، سميده غليظة، بغيت انايا السميده رقيقه ما لقيتهاش. هانتوما جميع العطريه موجودة هنا، نتوما كما كتشوفوا. هذه مطيشه معلبه. هنا كاين عندنا هذا شي عشبه ديالهم، ما عرفت اتاي ولا شنو ديالهم هما. هذا الزيت 5 يطرو ديال الزيت. هذا نيدو عندهم هنايا تا هو اثمنه زوينة. هذا الحامض القراعي، عصير الحامض. هذا نودلز، هادو كيطيبوا هاد النودلز مع الخضرة وداكشي كيجي زوين. هاد البلاصة فيها المعلبات، اللوبيا، الحماص، داكشي اللي كامل ديالهم. هاد البلاصة فيها الخميره تما. هذا chicken برياني، كيطيبوا به الروز البرياني بالدجاج. هذا jelly اللي داير بحال ال flan، كيتخلط هذا بالماء. هذا البنات راه كله حلال، يعني حلال وجميع النكهات فيه. شفتوا الحلال؟ ها هي كنت كنقلب عليها، هي الحلال كاينه. كاين ديال الليمون، ديال ال mangue، ديال ال fraise، الحب الملوك، جميع انواع الفواكه كاينه في هاد الدجالي، كناخذهم. هذيك الخميره حتى هي تاع الحلوة، هي تحت منهم. كاينه هادي كيديروها في الدجاج، في خيطه تاع الدجاج كيشويوهم. هادي فلفله مرقده حلوة. يعني هذا نكهات ديال الفانيلا والملونات الحلوة. هذه الفلفله حارة، الصوص. هذا crème caramel، هذا غناخدو، كيعجبني crème caramel. هادشي اثمنه زعما كيف ما قلت لكم مزيانه. هذا الحمص حتى هو معلب. هذه ديك اللوبيا الحمراء. هنا كاين هادشي ما عرفتوش شنو هو ديالهم، اللوبيات، جميع انواع اللوبيا. كنقلب هنا على هذا الحمص. كنقلب البنات على ايلان كان في هاد الجهة، بغيتو حتى هو نزيدو في الصفوف، ساعة ما لقيتوش. ها نتوما البنات الزرع، شفتوا هذا الزرع كناخذو هو اللي غادي ندير معاكم به الصفوف، الطريقة كيفاش كندير ليه، يعني كيجي رائع الصفوف. هذه اللوبيا، كاينه ديك اللوبيا الكبيرة وكاينه هذه اللوبيا الرقيقة. غناخذ اللوبيا، يعني كيبيعوه هكا الزرع مزيان منقي مصاوب مغسول، غيجيبي وخدمي به الشغل. الا ما لقيتوش كنقلب على ايلان، نشوف هاد البلاصة واش كاين. ما كاينش ايلان هنايا. هادو البنات الملونات الغذائية، هذا الاصفر، الاخضر، الاحمر، هادو كنستعملهم انا حتى في الحلوة، وهما كيديروهم حتى في الروز ديالهم. هذا الصفر، جميع الالوان كاينين عندهم، يعني وكيديروهم حتى في الروز كيجيو زوينين. هادو التحليات باش كيحليو من بعد الماكلة، كيديروا هاد الاشياء كيصاوبوها كتكون حلوة، يعني كتكون مزيانه عندهم. هادشي كيكون هو عبارة عن دقيق لداخل وكيصاوبوه، كيكونوا كاتبين شنو فيه، وكتصاوبيه كديريه في العسل ولا كديريه في الماء والسكر. هما بزاف كيخدموا بالماء والسكر. هذه البنات عندي بحالها، دابا نوريكم الطريقة كيفاش كيديروا ليها، يعني كتجي زوينة. هذه شوفوا البنات الباكيه دي الخليط ديال ديك الشباكيه، عرفتوا هذيك الصفرة اللي كيديروا في المغرب رقيقه. هانتوما ديري القرعة ديالها، انا ناخذ وحده ونجربها معاكم نشوفوها كيفاش كتجي. يعني داكشي عندهم مزيان. هذه السفه الشعرية، السفه ديالهم يعني تخدمي بها السفه كتجي زوينة. هذه الاندومي حتى هو حلال، كاين ديال الدجاج، ديال الحوت، ديال الخضرة، يعني جميع الانواع ديال الاندومي كاينين هنا. يعني هادشي عندهم مزيان. هذا البنات شوفوا السمن، هذا السمن ديالهم وكيطيبوا به، وكيطيبوا بالسمن بزاف، يعني كتكون الزبدة pure butter، يعني زبدة حقيقية، وكيخدموا بها كيطيبوا بها. هذه حتى هي يعني كتحليها كتشوفها كتجيك بحال السمن، وهي بحال كيقولوا الزبدة بلديه، حنا كنقولوا زبدة بلديه. هادو كاع النكهات، جميع النكهات هنا اش كتخدمي. هادو الزيوت، هاد القراعي كيديروهم، هذا حتى هو السمن. يعني عندهم داكشي زوين الطياب ديالهم. هذا العدس ناخدو 2 كيلو هنايا تاع العدس في هاد الباكيه. هذا العدس ديالهم صفر، كيديروه صوبه، كيطيبوه صوبه كيجي رائع حتى هو. هذه الذرة ناخذ وحده باش نديرو القليه. هادو المملحات ديالهم، هادو كيكونوا شوية حارين، كيحطوهم هكا حتى هما مع اتاي وداكشي ديالهم. السلام عليكم البنات، من بعد ما خرجنا ورجعنا غنوريكم التقضيه ديال المشتريات ديالي ديال رمضان اللي شرينا. ها نتوما هذا النافع 300 غرام كيدير 75 بنس، يعني 9 دراهم مغربية. هذا البنات هو اللي قلت لكم قبيلة كنديروا فيه الكفتة، garam masala. هذا زوين البنات في الكفتة، كيجي هذا كيدير بوندا 75، يعني مغربية 22 درهم. هذا البنات سكينجبير 350 غرام، كيدير بوندا 75، يعني 22 درهم مغربية. هذا البنات زعفران، هذا زعفران عود، هذا زعفران البلدي، كيدير بوندا، كيدير 2 بوندات 25، 28 درهم مغربية، 28. هذا البزار 600 غرام، 2 بوندات 99، 38 درهم مغربية. هذا الزنجلان، شفتوا البنات نقي مصاوب منقي كلشي، تا هو كيدير 2 بوندات 99، 38 درهم مغربية الكيلو. هو وهذا تاعو جوج. هذه البنات تحميره 400 غرام، كدير بوندا 45، 18 درهم. هذا البنات الكاوكاو، الكاوكاو ما لقيتش الكاوكاو هذاك الاحمر الاخر بحال اللي في المغرب. هذا كيلو كيدير بوندا 99، 25 درهم الكيلو. هذا البنات حتى هو الكاوكاو. هذا البنات pistache كيدير 700 غرام، كدير 6 البوندات 85، يعني 86 درهم الكيلو. هذا اللوز، اللوز 4 البوندات 99، 63 درهم، 700 غرام. هاد اللوز خديت منه 2 باكيات. هذا البنات الكاري، كاري خديتو بوندا و50، كيدير 19 درهم، فيها 400 غرام، 19 درهم. هادي حبة الهيل 2 بوندات 50، 31 درهم. شحال من الغرام؟ 100 غرام. هذا البنات الكوك 700 غرام، كدير بوندا 99، 25 درهم. هذه البنات الذرة القليه كدير بوندا 25، 16 درهم كيلو. هذه البنات مصنوعة من خضرة. هذه كدير 85، 85، 11 درهم. هذه كديرها في الزيت وكتقلى كتنفخ. هذا البنات العدس 2 كيلو تاع العدس كيدير بوندا 65، 21 درهم. 2 كيلو ب21 درهم. هذا البنات هو الزرع، شفتوه؟ هذا هو الزرع اللي غندير نخدم معاكم ان شاء الله في الصفوف ديالنا. كيدير بوندا 65، 2 كيلو 21 درهم. هذه البنات اللي شفنا قبيلة، شفناها جميع في المحل قبيلة، كيديروا بهذيك الشباكيه، شفتوها؟ هما هنا هذه دايرين هنايا غبرة، تخويها هنا تنشوفوا نقرا شنو فيها ونخدمها معاكم ان شاء الله. كدير 12 درهم، هذه كاملة ب 12 درهم. هذه البنات اللوبيا، كيلو تاع اللوبيا كيدير 2 بوندات 25، بالدرهم 28 درهم كيلو اللوبيا. هادو البنات الحمص، الحمص كيدير بوندا 95، 2 كيلو تاع الحمص 25 درهم، 2 كيلو تاع الحمص 25 درهم. خديت هنا 4 كيلو تاع الحمص ان شاء الله رمضان دابا الحريره. هادو البنات كاملين 3 4 5 6 7 7 ديال هذوك الدجالي، شفتوا؟ هادو راه جميع المنسمات كاينين هنا، ديال اناناس، ديال الفريز، ديال حب الملوك. هادو كاملين البنات معاهم هادو جوج ديال هادو الكراميل، crème caramel، شفتوا؟ هادو كاملين شريتهم 4 البوندات 5 ال pence، يعني كلهم هادو 51 درهم، الدرهم 51 درهم. هادو البنات. هذا البرياني كيطيبوا به الروز، chicken biryani، هذا كيدير 65 بانسه، 8 دراهم. هذا شحال فيه من غرام؟ بغيتي نشوف 60 غرام. يعني هادو هما البنات المشتريات ديالي كاملين، ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومع السلامة، ورمضان مبارك سعيد. ونوضوا خدموا اللي عندكم شي شغل شي سفوف، نوضوا ديروه وتقداو. يلا مع السلامة.